السلام la famille، مرحبا بكم في فيديو جديد. غبرت عليكم بزاف بزاف بزاف، ولكن راكم عارفين علاش غبرت عليكم. اول حاجة هي اني ما كايناش، يعني سافرات، ال moral اصلا ما كاينش. ثاني حاجة كنت كندير شي حوايج اللي مشغول فيهم بزاف، داكشي علاش غبرت عليكم لهاد المدة هادي. وشكرا كاع الناس اللي سولوا عليا وسولوا فيا، شكرا لكم بزاف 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 بزاف. المهم اليوم كما كتشوفوني انا فرحان ورجعت لكم. علاش رجعت لكم؟ حيت اليوم نهار واعر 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 بزاف اللي غادي نمشي باش غادي نتلاقى انا وانيا وغادي نجيبها ان شاء الله. المهم اول حاجة غادي نمشي ندير هي غادي نمشي نشريو الورد، ومن ثم ان شاء الله غادي نشد الطريق لمراكش باش نجيبو عنونه. هذا ما كان اخوتي، تفرجوا في فيديو من الاول حتى الاخر، ما تنساش like و abonner، ضروري دير abonner حيت بزاف ديال الناس كينساو كيتفرجوا ولكن تينساو ماشي يديروش abonner. دابا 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 هذا هو الوقت دير abonner، راه فابور ما تخسر حتى ريال. المهم يلا نبداو la famille. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم فيديو جديد ونهار جديد. انا في l'aéroport اليوم باش بغيت نقول لك شنو نهار صعيب وفرحان. صعيب حيتاش انا كنخلي والدين، زوين حيتاش انا غادي ادخل الثلج ديال اوروبا. اليوم كاين الثلج، ما يمكنش الطريق خايبة بزاف، ما بايناش والو، فلوس ظلمة. مهم هنا الحمد لله وصلنا دابا شوية. انا غادية في المغرب، انا بغيت نشوف خسام، توحشتك بزاف، توحشتك ديال بصح. المهم la famille قضيت المهم مزيان، ها هو انا شريت الورد، ها هو انا شي تسنى، ودابا ما علينا الا نشدو الطريق ان شاء الله بحفظه وبسلامه ان شاء الله، ونوصلوا بخير وعلى خير. حيت غادي نمشي دابا في الطريق العادية، وفي ال retour ان شاء الله نرجعوا في l'autoroute. هذا ما كان. صافي حنا خلينا bagage، دابا ندخلو هنايا، صافي اخر دكاكه. اما la famille من بعد ما ضربت الطريق وعارف راسي يعني غادي بكري، حيت راكم عارفين متحمس بزاف بزاف بزاف، قررت باش انه نوقف شوية في station، نشرب واحد القهوة ديالي، نرجع بعد ال moral شوية، وعاد ديك الساعة نكمل الطريق، حيت الطريق طويلة وانا غادي غير في الطريق العادية وغادي دقه دقه. هذا هو ال plan. المهم انا متحمس بزاف، قولوا لي واش نتوما متحمسين بحالي ولا لا. انا بدا والله الا متحمس بزاف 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 صراحة. بدا كمان. Давайте вам пока. Все, пока. طيارات في الثلج زوين داكشي، بان ليا تما كاين ديالي الطيارة ديالي باقي en retard الساعة. صافي انا لقيت البلاصة ديالي هنايا. انا كنت براسي مكالكة حيتاش واحد côté je suis triste، واحد côté je suis contente. انا ما بغيتش نخلي والدين حيت هنايا مزيان، انا عزيز عليا عايشه مع هما، وتما كاين خسام. انا توحشتك بزاف، بغيت انك je rêve دير هادشي. المهم تسناو الطيارة تاني، خاصنا نمشيو بطيارة 5 الساعة و 5:30 ساعة. لا هنايا كاين شميش، الحمد لله شميشة، يا سلام. انا كندخل في طيارة هنايا، تما الطيارة ديالي. ويلي شحال انا تسنيت، 20 نهار. باللي ديك pilote très jeune، والله très jeune. من هنا لهنا انا غادية، يلا بسم الله، انا في الطيارة. اخيرا وصلت المطار كما تشوفوا. عرفتي فيه واحد الخلعة، واحد الخلعة ما يمكنش، بحال غندوز الباك اخوتي، والله ما نكذب عليكم، فيه واحد الحماس ليس له مثيل، حيتاش فرحان فرحان بزاف بزاف، والحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. دابا ما علينا الا نمشيو نشوفوا عنونه واش وصلات. ايوا هذا ما كان اخوتي. نتوما هذه الطيارة ديال عنونه، هاي دات ال retard شوف. ايوا دابا 3:30، ودابا غنبقى نتسناها حتى 4:55. الله. المهم la famille، بكثرة الزربة زقت ناسي البوكي ديال الورد في الطوموبيل. ايوا ودابا راني غادا نتعطل، يعني خاصني نتسنى ضروري. ايوا المهم تنمشيو للطوموبيل ونعطيها الورد ديك الساعه. شوف الزربه، والله تنزربش، نسيت، والله تنسيتو بالله. ها باش تعرفوا راني متحمس بزاف. هاي بكثرة اخوتي ما دخلنا الوسواس الخناس. هاي اخوتي دخلت نتبع الطيارة ديالها. هاي راه دخلت المغرب كما تشوفوا. voilà، الحمد لله. هاي راه جاية من ريغا حتى لمراكش. شنو متى غتوصل؟ غادا توصل، باقي ليها 40 دقيقة. شوفوا منين ركبات اخوتي، شوف شحال الطريق ضربت. شوف، وباش تعرفوا راه ما ركبتش من ليطوانيا، هانتوما غتشوفوا دابا وغنقول لكم علاش. voilà، بولندا كدا، هاي ليطوانيا ياك. هاي منين ركبات، من لاتفيا حيت ليطوانيا ما كانش البيل المغرب direct، كان من لاتفيا. يعني الوالدين ديالها وصلوهم من ليطوانيا لاتفيا، وديك الساعة شدات الطيارة وجاية ان شاء الله مراكش. اخيرا الطيارة وصلات. دابا ما علينا الا نتسناوها دوز الديوانه وداكشي و نمشيو بحالنا ونتلاقاو. هذا هو ال plan اخوتي. الصراحة عييت بالتسنيه، ساعة ونص وانا تنتسنى حتى الطيارة دارت retard. هذا هو ال plan. خوتي، انا وصلت مراكش، نعم كنجبر ما كان الجو زوين صراحة. الصراحة بيناتنا، والله اصعب لحظة هي هذيك كتبقى تسنى. وعرقت انا شي اربعة المرات دابا خوتي، وكنشف وكنعرق ونشف بحال بزاف، والله الا بزاف. صراحة كون جيت ولقيتها مزيان، ولكن دابا جيتي وكتبقى تسنى وتبقى حاضي الباب، دوخ الدوخ. ها انتم، ها هو الباب من قبيلة وانا حاضي الباب، يعني خصها تخرج من هنا. هاي الحبيبة ديالي، هاي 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 هاي، شفت الحبيبة ديالي. حلوا الباب، شحال منين حنا نتسناو تسدوا لينا الباب. يلا يلا يلا، اخيرا اخيرا اخوتي، انا قلبي بدا كيضرب. هاي الحبوبه ديالي، هاي هاي. شنو هاي؟ صافي دازت، دوز الديوانه، دوز الديوانه وتخرج عندنا. ها هي الحبيبة ديالي، هيا هيا الحبيبة ديالي. اخيرا اخوتي. Coucou. هاي عنونا فرحانة بزاف، انا فرحان بزاف بزاف بزاف. انا فرحانة хочу плакать. فرحانه، قلت لك باغا تبكي كاع، علاش؟ زوج توحشتك بزاف. توحشتك بزاف، انا توحشتك بزاف بزاف بزاف. ايوا تعطلات علينا بزاف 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 حتى هي. وانا هذا ما عليها والو هي. الجو. الجو، هذا طبعاً. الثلج، هذا برد. الثلج، كان الثلج، وداكشي علاش يعني عطلوا ال vol في الاول من ولكن تما. بغيت نقول لك انا دابا كنشوف تما بغيتش منطان. المنطقة في الثلج. المغرب كاين بزاف больше снега، чем в там. صافي ضيعتي الدارجه، مشات الدارجة مشات اخوتي. خاصنا pratiquer. قالت لك كاين بزاف ديال الثلج هنا في المغرب اكثر من يعني في الجبل. المهم اخوتي، انا نعاود لكم شحال فرحان، شحال تسنيت. كنت بغيت غير نجي نص ساعة ونلقاها ساعه، تسنيت ساعة ونص ولا اكثر، وقع على كاع ساعتين. ايوا الحمد لله مني لقيناها. الحمد لله. وصلت بخير وعلى خير. حيت راه كما علاش انا بديت كنقلب تما، حيت ما عمر الصراحة شي طيارة تعطلات. بدا كيدخل الوسواس، كنقول ياك ربما، الله يحفظ الله يحفظ الله يحفظ. راكم عارفين شنو كان تا طرا ماليلا. مؤخراً. صليتي؟ صافي صلات ما بزاف المرات. مزيان اسيدي. المهم دابا غادي نمشيو اخوتي نشوفوا شنو غادي نديرو. نقدروا نمشيو على مراكش نضربوا دويره، حنا راه في مراكش، ولكن نمشيو لمراكش لداخل نضربوا دويره، ناكلوا شي حاجة، وديك الساعة نشدوا الطريق. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ودابا الا مازال ما درتيش like، دابا دير like و abonner، راك تنسى abonner، دير ديرها دابا دير. عنونا نسيت واحد اللعيبة كاع ما ديتها معايا، كاع ما جبتها لك معايا. ها هي ها هي ها ويلي ويلي. Как красиво! بايدين. زوينين. Да. ايوا مزيان. شحال هذاك интересно. انا ما عمركش شفت شحال فيه. عمرك شفت هاد الالوان، هاد اللون هذا؟ Violet، اي rose violet. مزيان، عجبك الحال؟ Спасибо زوين. حاجه. انا كاع ما كنت كاع ما تسنيتي. اي. ايه. Спасибо. صح، اخيرا وصلنا. دابا حنا جامع فنا كما تشوفوا عامر حتى اليوم ال week-end. ايوا غنمشيو باش ناكلوا شي حاجه، عاد ديك الساعة نشدوا الطريق. مسامحيش باش انا نجرب طنجية، انا ما عمركش جربت. حتى ديك المرة جربت انا وما كانتش معايا، دابا غتمشي معايا هي باش غادا تجربها وغتقول لنا انت هي كيفاش جات. Voilà خوتي، الاجواء Club. ظلمه. Club، club هنايا. Club، قلت لكم la boîte هنا. А, в открытом небе, знаешь, есть такая محلول، open. дискотека на открытом, да. Open، boîte محلوله. قالت لك شوف شحال عامرة اخوتي. انا في دار ديال مشو. مشو. هذا احسن boucherie في مراكش ولا في المغرب؟ مراكش. في مراكش، اي هذيك بلاصه. احنا كنتسناو شنو؟ طنجيه نص كيلو. نص كيلو. هاي الطنجية أخيرا وصلت بعد عناء طويل. Соус زوين. صوت زوين. Я такое еще не пробовала. ما جربتيش هادشي؟ ناضي. Наверное, тут много زيتون. Ой, خبز وناضي. Да, це хопчика. صح. ايوا صافي خوتي خوتي، كلينا هذيك طنجية، صراحة بنينة، ما كاين ما تقول. دابا كانت في فمي داك الشيء. مذاق. مذاق زوين، صراحة زوينة. ودابا احنا شادين اخوتي الطريق باش غادي نرجعوا ان شاء الله. في الجديدة. في الجديده، ولكن غادي نمشيو حتى لكازا عاد الجديده، ما غاديش يعني نمشيو في l'autoroute. L'autoroute وداك حتى الشيء. دابا الليل والسبت، داكشي علاش اخوتي. المهم peace ليكم. هذا هو الفيديو ديالنا. انا صورت فيديو في ليتوانيا، حسام هنايا. اللي نتوما عجبكم هذيك plan، ديروا لنا ضروري like. اللي باقي ما تابوناش تابونا، ويلا. ان شاء الله. ان شاء الله. شوفوا ليلى وفاء توحشاتي. شوف كيف فرحانة، شوف.